الله، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد وبحلقة جديدة. لا تنسون الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وطبعا عندنا ذن الفراخ شباب. طبعا جبت حجولة بس دخلنا على ما جبناهن وكبرن. طبعا ايش قد حلوات، صحيح ما محجات بس طيور زينة. وعندنا هاي هم فرخت، راح نجيب الحجولة مال زينة خضراويات. وعندنا ذنيك الخضراوية بعد ما ادري، بعد ما فقس البيض مالته، ما ادري متأخرة. وطبعا جبنا فحل جديد، هذا باعوا الجمال، راح اقضب لكم اياه شباب. اياته مسكته شباب، حجلته، كان عندي حجل هذا قراصيات يسموه مدري. بس خليني نقضبك زين يا باع شباب، على عيونه زاجل اصلي، يعني بمعنى الكلمة اصلي. باعوا شباب، بس جناحه اللي اخذته ما ادري شلون قاصه، ما يعرف يقص ونقص جناح كله. ان لاني شي يعني الفراخ بعد ان صغار ما. اوه الخضاوي اللي يزرق قاعدة على البيض، ما ادري بيض فاسد، بيض ما ادري ايش بيه، والله ما نعرف. شباب لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة، يوصلكم كل شي جديد. راح نجيب انثايا هذا الزاجل الاصلي. طبعا جبت حجولة اني شباب، جبت حجولة وحجولة مازينة وحجول 2024 ما طيور زاجل ما سباقات جبت. شباب همتكم بالاشتراكات واللايكات. اوه ذنيش كان اكو بيت هنا ما ادري شلون حولتهم هيجي احسن. هاي اسمها عتلمعش الشمعية، عتلمعش. والماي كل يوم على بدلوه شي عادي. وراح نجيب كم دجاجة يبون نحطهم هنا، نفتح قناة مال دجاج. شباب لهنا راح ينتهي الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة، يوصلكم كل شيء جديد. وباي باي، ومع السلامة، وتحياتي لكم.